مو حلوة الشاب كلامه بذيء ويفشر ويغلط. والله شنو ميانه؟ شنو ميانه؟ ماكو ميانه، ماكو ميانه. شاب انت ولا مو ربعنا بيناتنا. شنو بيناتكم؟ ماكو شيء اسمه بيناتكم، ماكو شيء اسمه بيناتكم. اكو غيركم يسمع، الله يسمع، امام الزمان يسمع. شنو الشباب قاعدين؟ والله شنو احنا عائلة بيناتنا، غير واحد. شنو ماكو شيء اسمه بين الاحباب تسقط الاداب، ماكو شيء بين الاحباب تكمل الاداب، ماكو شيء. والله احنا group بيناتنا، فواحد يغلط على الثاني، واحد يفشر على الثاني. والله شنو احنا قاعدين وحدنا، خو ما شنو، ما شنو. الله يسمع. الانسان يتادب بمحضر الله، بينه وبين نفسه وبينه وبين عياله وبينه وبين جماعته، بالقسم الداخلي وبالكلية وبالسوق وبالمستشفى وبالسجن وبرا وبالشارع ويا عائلته. بمحضر الله، يحضر روحه دائما، يكون في محضر الله. فمن يريد يسولف يقول الله يسمع. فإذا أنت تعيش هذا الشعور أن الله يرى ويسمع.